السلام عليكم. اليوم نبدا معكم واحد الدرس ديال لي سيركوي سيكونسيال ولي باسكول. غنشوف في هاد الدرس لانتروديكسيون على لي سيركوي سيكونسيال. شنو هما لي سيركوي سيكونسيال؟ غنديرو دي نوسيون دورلوج، غنفضل نخليهم من الاخر. عاد نشوفو لي باسكول. في هاد الدرس في لي باسكول كاين عندنا باسكول تي ار اس ار اس تي دي دي لاتش جي كا، ولكن لا غنركزو عليهم بزاف هما لي باسكول ار اس et un bascule D et un bascule G. Après, on va jouer de l'autre, on les registres, les compteurs, des compteurs. L'introduction. Je ne fais pas les circuits combinatoires ou les circuits séquentiels. Les circuits combinatoires, c'est un circuit numérique, donc les sorties dépendant uniquement des entrées. Je un circuit combinatoire. Les sorties ديالها مرتبطين بلونطري سولمون. لونطري سولمون يعني الا بديتي اونطري كتبدا السورتي ديريكشنون فقط، مرتبطين بلونطري فقط، يعني واحد الايماج ديال لونطري فقط. اما لي سيركوي سيكونسيي حاجه اخرى. المهم l'état du système ne dépend pas de l'état interne du système. يعني هما لي سيركوي كومبيناتوار، يعني قالك ليطا ديالهم ما عندها حتى علاقه بالليطا اللي كانت قبل ولا ليطا اللي كاينه في السيستم. ياك وعاوتاني واحد الحاجه اخرى زايده على هادشي، ما عندهمش ميموريزاسيون، ما كيحتفظوش بليطا اللي كانت قبل. اما لي سيركوي سيكونسيال سي سيركوي نيميريك، يعني واحد السيركوي لوجيك dont l'état à l'instant t plus 1 est en fonction des entrées au même instant t plus 1 et de l'état précédent du système. شنو هو الفرق؟ قلت لكم بين لي سيركوي سيكونسيال ولي سيركوي لوجيك. لي سيركوي كومبيناتوار، سيركوي كومبيناتوار ما عندهمش علاقه بالليطا اللي قبل، الحاله اللي كانت قبل. اما لي سيركوي سيكونسيال عندهم علاقه بالحاله اللي كانت قبل. يعني مثلا كنشوفوا لي زونطري وكنفيريفيو الحاله اللي كانت قبل في نفس الوقت، كنفيريفيو الحاله اللي كانت قبل وكنشوفوا لي زونطري. هذه في السيكونسيال. اما في الكومبيناتوار فقط لي زونطري. الفرق معاود في السيكونسيال كنفيريفيو الحاله اللي كانت قبل، في الكومبيناتوار ما كنفيريفيوش الحاله اللي كانت قبل، ما عندناش التاثير. المهم هذا واحد الدياغرام ديال سيركوي سيكونسيال. كما كتشوفوا كاين واحد ليزون ما بين السورتي و لونطري. كتفكركم في شنو كتسمى فونكسيونمون لينيير، يعني واحد كونتر رياكسيون اللي كاينه من السورتي لونطري. هذا هو الفرق ما بين سيركوي كومبيناتوار و سيركوي سيكونسيال. كما كتشوفوا هنايا عندنا الاس ديال تي بلس 1، يعني واحد الوقت ديال دابا كتساوي واحد الفونكسيون ديال لي زونطري او اي لي سورتي اون تي، يعني الوقت اللي كان قبل هنا في تي بلس 1 والوقت اللي قبل هو تي. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد اللقطه هادي. المهم واحد ليكزامبل ديال سيركوي سيكونسيال. كما كتشوفوا هنايا كاين عندنا واحد سي هادي اونطري، وكاين عندنا سيركوي سيكونسيال وفي السورتي ديالها ال. الا كانت سي كتساوي 0 اي ال يعني ليطا لي بريسيدون كتساوي اكس ال بلس ا بلس يعني ليطا ديال دابا، يعني ليطا لي بريسيدون يعني ليطا لي فات. ليطا ديال دابا كتساوي ال، يعني كتبقى هي كاين هنا ميموريزاسيون، ماشي كتبنا ميموار. الا سي ساوات واحد كتقلب لنا ليطا ديال ال، كانت 0 كتولي واحد، كانت واحد كتولي 0. كما كتشوف سي كتساوي واحد، ال كتساوي 0، ال كتقلب كتولي واحد. الا كانت سي كتساوي واحد و ال كتساوي 0، ال هي ليطا بريسيدون يعني ليطا اللي كانت قبل. ال بلس كتساوي 0 كتسمى هاد الحاله هادي كتسمى باسكيلمون، يعني شونجمون ديطا باسكيلمون. هادي خصها تحفظ. لي سيستيم سانكرون اون لورلوج داكشي ما نفهمش دابا لورلوج هادشي. المهم نشوفو دابا باسكولتي. المهم باسكولتي كيكون فرون مونطون ولا فرون ديسوندون. الا شفتو هنا اش من 0 ل 1 يعني واحد فرون مونطون. فرون مونطون شنو هو؟
هو من تحول من 0 ل 1 هي هادي. يعني و دي كتساوي 0 كتبقى ميموريزاسيون. كان فرومونطون و دي كتساوي 1 كتبقى ميموريزاسيون. كان فرون ديسوندون كان فرومونطون يعني فرومونطون يعني تاكتيفاز و دي كتساوي 0 كيعطيك 0 و دي كتساوي 1 كيعطيك 1. هادي متى شناهي الباسكول ديال الباسكول ديال شناهي هي الفرون اللي مستعملين سواء مونطون ولا ديسوندون ياك فوا إلا كان فرون مونطون كديرو كنغوبريزونتيو اش بواحد. إلا كان فرون ديسوندون كنغوبريزونتيو اش بزيرو. يعني شنو الستركتور يكون عندنا في الاخر هي كيو كتساوي دي فوا اش. إلا كنا خدامين ب اش و فرون مونطون يعني وكان عندنا فرون مونطون كنديرو اش كتساوي واحد. كان عندنا فرون ديسوندون كنديرو اش كتساوي زيرو. إلا كنا خدامين باسكول دي ولكن بالفرون ديسوندون يعني إلا كان عندك اش فرون ديسوندون كنديروها واحد. إلا كان اش فرون مونطون كنديروها زيرو. هذا الكرونوغرام كما كتشوفو هادي هو لوغلونجي عندنا فرومونطون يعني نشوفو بعين الاعتبار هنايا فرومونطون يعني غتشوف بعين الاعتبار ليطاب اللي كاينة ياك هنايا فرومونطون هنايا فرومونطون هنا فرون ديسوندون يعني مكنشوفوش النيفو. هنا فرومونطون عندنا هنايا تما المهم هنا فرومونطون كان عندنا زيرو غتبقى زيرو. فرومونطون عاوتاني عندنا كانت عندنا قبل تولي عندنا واحد. فرومونطون هنايا كانت كانت ديك تساوي زيرو ورجعها زيرو. كانت فرومونطون ديك تساوي نحولو هنايا هنايا. كذلك هنايا فرومونطون زيرو هي زيرو. فرومونطون هي هنايا فرومونطون هنايا هي هنايا فرومونطون زيرو هنايا هي هنايا زيرو كتبقى غادي بحال هكا. باسكول جي باسكول جي كار باسكول جي كار المهم تتفهم بعدا باسكول الأولين وتشوف باسكول الآخر.